بينما يحاول العالم الآن التعافي من موجات كورونا المتلاحقة ومتحوراتها المختلفة والمتباينة في خطورتها وسرعة انتشارها، علت العديد من الأصوات التي تدعو المجتمع العلمي للالتفات لها، وهم الذين يعانون من متلازمة ما بعد الإصابة بكورونا. معظم الأشخاص الذين يصابون بهذا الفيروس يعانون من أعراض تتراوح بين البسيطة والمتوسطة، ويتعافون من دون الحاجة لعلاجات خاصة. ولكن الأشخاص الذين يعانون من أمراض مزمنة وكبار السن أيضا يكونون أكثر عرضة لحدوث مضاعفات خطيرة. وبعد الإصابة وبدء الشعور بالتحسن والحصول على نتائج سلبية، يبقى عدد كبير من المتعافين يشعرون بأعراض قد تستمر لأسابيع أو أشهرا بعد الإصابة. ما هي أعراض متلازمة ما بعد كورونا؟ أشارت معظم الدراسات بأن الشعور بالتعب المزمن هو أكثر الأعراض شيوعا، كما ويعاني المتعافون من صعوبة في التنفس، آلام في الصدر والمفاصل، صعوبة في التركيز والتذكر، فقدان في حاستي الذوق والشم، واضطرابات في النوم تستمر لأكثر من 3 أشهر. من غير المفهوم لغاية الآن ما هو سبب هذه المتلازمة، ولكن هنالك بعض الآراء التي تفترض وجود التهابات مخفية في أماكن مختلفة أو طول مدة الاستجابة المناعية. ومع أن هذه الأعراض قد تؤثر على الأداء العام للإنسان، إلا أنه من غير المتوقع أن تؤدي لمضاعفات خطيرة. يستطيع أغلب المصابين بهذه المتلازمة التعامل مع الأعراض داخل المنزل ولا يحتاجون لعناية متخصصة، إلا أنه من الجيد مراجعة الطبيب في حال حدوث أعراض ما بعد الإصابة، مع التنويه على أن أغلب الحالات تكون نتائج فحوصاتهم طبيعية ولا يوجد سبب واضح لما يعانون منه. ونعود للتأكيد على أن هذه المتلازمة من الممكن أن تحدث عند صغار العمر والرياضيين والذين لا يعانون من أمراض مزمنة، أو الذين لم تكن أعراضهم شديدة عند إصابتهم، فالسياق الذي تحدث فيه هذه المتلازمة غير مفهوم تماما. كيف يتم علاج هذه المتلازمة؟ في الحقيقة تختلف المداخلات الطبية تبعا للأعراض التي يشتكي منها المتعافي، لكن وبشكل عام قد يتم في البداية طلب بعض الفحوصات المخبرية والإشعاعية للتأكد من عدم وجود تغيرات على المستوى الفسيولوجي، ومحاولة تصحيح أي خلل بهذا الخصوص. ومن ثم أهم المداخلات فيما يخص الشعور بالتعب، ففي حال كنت نائما في المستشفى خذ هذه النقاط في عين الاعتبار. أولا، الراحة، فهي مهمة جدا لمساعدة الجسم على المقاومة ضد الأمراض، وهذا يشتمل على الجسد والعقل أيضا. ثانيا، النوم، كذلك النوم الكافي مهم جدا خلال مرحلة التعافي. ثالثا، التغذية الجيدة، حاول إبقاء روتينك التغذوي مثل المعتاد، وإذا اختبرت فقدانا في الشهية حاول أكل كميات قليلة بشكل متكرر، كما ويجب المحافظة على تناول كميات كافية من الماء. رابعا، الحركة، حاول أن تتحرك قريبا حول السرير أو الغرفة عندما تتاح لك الفرصة. خامسا، أبق مستوى النشاط منخفضا، سواء كان نشاطا بدنيا أو عقليا، فهذا يستهلك الطاقة وقد يسبب التعب. سادسا، أعط نفسك وقتا، هذا الفيروس يؤثر على الناس بطريقة مختلفة، ولذلك أعطي نفسك وقتا للاستشفاء ولا تستعجل العودة لمستوى النشاط الذي تعودت عليه. أما فيما بعد أو عند الخروج من المستشفى، أولا حاول زيادة مستوى النشاط. إذا كنت ما تزال تشعر بالتعب ولكن وضعك الصحي آخذ في التحسن، ابقى لطيفا مع نفسك وحاول زيادة مستوى النشاط تدريجيا. ثانيا، الراحة، جسدك ما زال بحاجة للراحة حتى يستشفي، فمن الجيد أخذ فترات من الراحة في اليوم لا تفعل فيها شيئا. ثالثا، الروتين اليومي،
يساعد الروتين على استقرار وضع الجسد والعودة لروتين النوم والأكل ومستوى النشاط الطبيعي. رابعا، حاول أيضا التقليل من مستوى النشاط الذهني أو زيادته تبعا لوضعك الصحي الحالي. وختاما، ما زال هذا الفيروس يفاجئ البشر بمتحوراته وسلوكه وسرعة انتشاره، كما وأنه من الصعب نسبيا التكهن بالمضاعفات التي يمكن أن يحدثها حال الإصابة. نعم، هنالك عوامل خطورة مثل وجود أمراض مزمنة أو الكبر في السن، ولكن ما نشهده واقعا هو احتمالية حدوث هذه المضاعفات التي قد تصل إلى الوفاة حتى بين صغار السن، ولذلك فالوقاية قدر الإمكان هي أفضل ما قد تقوم بفعله.